السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد طول قطر نصف الدائرة. معنا هنا نصف دائرة كما نعلم، وطبعا هنا القطر كاملا اللي هو دي المطلوب إيجاده. ومعنا هنا في الداخل مجموعة من الأوتار كما نرى أمامنا. وتر هنا من اليمين 15 سنتيمتر، وتر في الأعلى هنا 15، يعني إذا الضلعين دول متساويين تماما. وفي عندي وتر آخر ب7 سنتيمتر. كونه لي كما ترى أمامك في شكل إيه؟ هنا شكل رباعي. طبعا المطلوب إيجاد طول الدي. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا من المركز هنبتدي ان احنا طبعا المركز اهو هنعمل ايه؟ نصف القطر انصاف الاقطار. هنا نصف قطر ار، وهنا نصف القطر ار، وبالتالي هنا القطر كاملا هنا يبقى نصف قطر، وهنا نصف ايه قطر. وطبعا الانصاف الاقطار دي بتكون ايه؟ متساوية تماما. هبتدي ان انا اخد الوتر هنا من البداية. هنا الوتر هنا اللي باللون الاحمر، وهذا الوتر طبقا لنظريات الدائرة هيبتدي ان هو يعمل لك ايه؟ زوايا قائمة. هنا 4 زوايا قائمة كما نرى امامنا. في 4 زوايا تكونت لي قائمة هنا بالتقاء النصف القطر هنا مع الوتر اللي احنا راسمينه هنا. مش بس كده، وهيعمل لك هنا زاوية قايمة. هتلاحظ ان في هنا ده نقطة على هنا نقطة، ودي نقطة، 3 نقاط هنا كونوا لك مثلث ايه؟ قائم كما ترى امامك. هنا ده مثلث قائم هنا طبقا طبعا لنظريات الدائرة. هبتدي ان انا اخد هنا برضو من المركز. هنا هوصل ضلع يكون عمودي على هذا الضلع فهيتكون لي هنا الجزء ده. هيقسم لي الضلع ده كان 7، فهيقسمه لي إلى نصفين وزاوية قايمة. طبعا هنا يعني ده 7/2، وده طوله هيكون 7/2 كما نرى امامنا. والضلع ده هيكون بيساوي اكس. وطبعا الاضلاع اللي كانت هنا في الضلع الاحمر اللي كان طويل ده، الضلع ده اتقسم لما اتقسم جزئين اهو. هنا ده اكس وهنا ده اكس. وهنا ده طبعا لو جيت تلاحظ ان الضلع ده بيوازي الضلع ده تماما، يبقى ده اكس بيساوي هنا اكس ايضا. وبالتالي هنا الجزء الضلع ده هيكون 7/2، وهنا ايضا 7/2 لان كان كله 7. طيب وهنا عندك ده كان كله طوله R، فبالتالي الجزء العلوي ده فقط هيكون R ناقص 7/2. ولو جينا ان احنا نركز مع المثلث اللي مظلله باللون الاصفر ده، المثلث طبعا ده مثلث قائم وهبتدي اشتغل عليه بفيثاغورس. وهنا ايضا هتلاحظ ان ده مثلث ايضا قائم اللي باللون الفيروزي، برضه هشتغل عليه فيثاغورس. هنا اكس دي غير معلومه، وهنا اكس هنا غير معلومه، وهنا الضلع ده معلوم اهو ار ناقص 7/2، وهنا ده الضلع الوتر ده 15. فبالتالي هنا اكس هنا نفس الشيء، هنا ار اهو، وهنا 7/2، وكون المعادلتين التاليتين. فهيكون معانا من المثلث اللي لونه اصفر هيكون الار تربيع. الار تربيع اهي بتساوي اكس تربيع زائد 7/2 تربيع. جميل. طب المثلث اللي باللون الفيروزي هنا هيكون معاك ال15 تربيع اللي هو الوتر ده بيساوي الاكس تربيع فعلا هنا، زائد مين؟ زائد هنا الار ناقص 7/2 الكل ايه؟ الكل تربيع. يعني هنا بتلاحظ ان هنا اكس تربيع وهنا اكس تربيع. لو قدرنا ان احنا طبعا بالمساواة ان احنا بنساويهم، وبالتالي هيكون هنختصر الاكس تربيع مع الاكس تربيع، فهيطلع معانا الشكل كالمعادلات كالتالي. يعني هيكون معانا هنا ار تربيع، هنا ار تربيع دي بقى هتكون ايه؟ ناقص الاشاره بتاعتها هتتغير، ناقص 7/2 الكل ايه؟ الكل هنا تربيع. دي بتساوي ال15 اهي تربيع طبعا، ناقص ها الار ناقص 7/2 الكل ايه؟ الكل تربيع. وبالتالي هنا بفك الأقواس هيكون معانا هنا إن إحنا هنعمل المعادلة التالية. هيكون 2 R تربيع ناقص 7 R ناقص ال15 تربيع. دي بتساوي هنا 0. وبالتالي هجيب قيمة ال R هيكون معايا هنا مع اختصارات طبعا. ال R بتساوي 12 ونصف.
طب هو ده الدي اللي هو طالبها عبارة عن 2 ار، يعني اذا الدي اللي هو عايزها بتساوي ال 12 ونص نضربها في 2 يطلع معانا 25 سنتيمتر، وهذا هو المطلوب إيجاده. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.